مدير الشركة ده كان لازم يتعلم الدرس بالطريقة الصعبة. كان بقالي 11 سنة بشتغل في المبيعات. عندي خبرة طويلة في صفقات الشركات الكبيرة ودورات المبيعات المعقدة بين الشركات. فلما دخلت مكتب أستاذ طارق نائب الرئيس عشان المقابلة الأخيرة، وما قال حتى أهلاً، بس أعطاني قلم رخيص على وقال لي بيعلي القلم ده. كنت عارفة بالظبط هو مستني إيه. كان مستني أمسك القلم وأفضل أغير في نبرة صوتي وأتكلم عن ملمسه وانسيابية الحبر وسعره المناسب، أو أعمل حركات الأفلام. كان عايزني أخلق حالة طوارئ وأبين له إن القلم نادر عشان أحسسه إنه محتاجه. كل المتقدمين اللي قبلي غالباً عملوا اللقطة دي، ويمكن كان فيهم ناس شاطرة كمان. أنا مسكت القلم، بصيت فيه، ورجعت وحطيته قدامه تاني على المكتب، وقلت له لأ. رمش بعينه وقال لي باستغراب عفواً، قصدك إيه؟ رديت بثقة، أنا مش هبيع لك القلم ده لسبب بسيط. القلم ده ملكك أصلاً، كان على مكتبك أول ما دخلت وأنت شغال بيه. حتى الملاحظات اللي على الأجندة قدامك بنفس الحبر الأزرق بتاعه. إنك تبيع لحد منتج هو يملكه بالفعل ومش محتاج منه تاني، ده مش مبيعات، ده تضييع وقت. ولو أنا مستعدة أضيع وقتك في المقابلة، يبقى هضيع وقت عملائك لما أشتغل معاك. رجع بظهره على الكرسي وما اتكلمش لمدة 10 ثواني كاملين، والعشر ثواني دول في أوضة فيها 3 أشخاص بس، هتحسهم سنة كاملة. بعدها سألني طب وكنتي هتعملي إيه يعني؟ رديت عليه كنت هسألك إيه المشكلة الحقيقية اللي محتاج تحلها. بص لي بفترة صمت، وفجأة ضحك. مش ضحكة استخفاف، لأ، الضحكة بتاعة أيوة كده، وضحت الفكرة. قال لي تمام، إحنا عندنا نزيف، أنا محتاج حد يعرف المشكلة فين. قلت له وظفني يا أستاذ طارق، وظفني عشان أروح أسمع منهم. كان خلاص بدأ يقتنع، وأخيراً هاخد الوظيفة دي. لحد ما مدير الشركة اللي كان قاعد طول الوقت مراقب في صمت قال بعصبية إيه الكلام الأهبل ده يا طارق؟ مش كده بتمشي المقابلة خالص. كان مكتوب على اليافطة اللي على مكتبه الأستاذ لون وان. حاولت أبتسم له وأقنعه بنفس المنطق، بس هو فضل مصمم على نفس طريقة البيع القديمة العقيمة. وفجأة لقيته بيمد إيده وبيديني اللابتوب بتاعه وبيقول لي بتحدي عايزك تبيعي لي اللابتوب ده دلوقتي. أنا كان ممكن أمسك نفسي وأمشي، وكان ممكن أعمل اللي هو عايزه وأمثل المسرحية، بس قررت أعمل حاجة تخليه يتعلم الدرس بجد. أخدت منه اللابتوب وقلت له بكل هدوء عن إذنك، أنا دلوقتي هخليك تشتريه مني بالسعر اللي أنا أختاره. بص لي بنظرة واثقة ومستهزئة، وأنا مسكت نفسي، أخدت اللابتوب في إيدي وقعدت في غرفة الانتظار. هو كان فاكرني هبدأ أجهز نفسي للمسرحية، بس أنا فضلت مستنية في عرفة الانتظار. وده طبعا كان لابتوب الشغل بتاعه. هي نص ساعة لقيته بيطلع من المكتب وبيسأل السكرتيرة هو اللاب بتاعي فين؟ وأنا بكل بساطة رفعت اللابتوب قدامه وقلت تحب تشتريه بكام؟